نسيت الطاكوس والشاورما وجربي لي هاد السندويتشات بعجينة المسمن كيجيو غاية في الروعة وفي المذاق وكيطيبوا غير في المقلاة. ما تنسوش الى عجبكم الفيديو ديروا ليه لايك وفرجة ممتعة. وندوزو للمكونات وكذلك طريقة التحضير. في قصرية او لا في عجانة غادي ندير 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض، القياس بكاس ديال العنبة. غادي نغربلهم هكا في الصفايه، وغادي ناخد 2 كيسان ديال الدقيق ديال الفينو، اي دقيق القمح الصلب الناعم جدا. غادي نصفيهم حتى هما. غادي نضيف الملح على حسب الذوق، و2 معالق كبار عامرين ديال زيت المائدة، وعندي الماء دافئ للعجن. مقادير ساهلين ما فيهمش شي مكونات اللي زايدين او اللي ما كاينينش في الدار. صافي غادي نعجنو بالماء دافي. العجينه ديالتهم كتكون بحال العجين ديال المسمن، كنعجنوها كتكون شويه قابطه في راسها، وكندلكوها مزيان، ما كتكونش عجينه خفيفه وفي نفس الوقت ما كتكونش عجينه قاصحه، يعني بين وبين بحال العجين ديال المسمن. غادي نحاول ندلكها مزيان بما ان فيها الفينو. غادي ندلكوها مزيان باش كنتحصلوا على واحد النتيجه اللي كتكون مرضيه. وكيف ما قلت لكم تقدروا تستعملوا العجانه. انا هنا استعملت غير يديا ودلكتها مزيان كيف ما كتشوفوا. الصراحه مملحات اللي كيجيو غزالين وغير في المقله بلا فران، كيستحقوا انكم تجربوهم. فديروا حفظ للوصفه، اكيد غادي تحتاجوها للشهر الفضيل. صافي هنا بعد ما دلكتها غادي نديرها في واحد الميكا، وغادي نخليها ترتاح جانبا بين نتوما وجدت الحشوه. قلات عندي 2 بصلات مقطعين بهذا الشكل، 2 فلفلات حمرين وفلفله خضراء، يعني داكشي اللي متواجد عندكم قضيو به. عندي كذلك الملح على حسب الذوق، عندي الابزار وزيت المائده، وغادي نديهم يتشحروا. من بعد غادي نضيف لهم واحد صدر ديال الدجاج مقطع بهذا الشكل هذا. غادي نضيفو عليهم حتى هو، وغادي نضيف عليه توابل ديال الشاورما الا متوفره عندكم، اولا توابل ديال الدجاج معلقه صغيره. غادي نضيف كذلك معلقه صغيره ديال السكنجبير اي الزنجبيل، ومعلقه صغيره ديال الثومه بودره. صراحه هاد الحشوه كتجي بنينه، تقدروا ديروا اي حشوه نتوما كتفضلوا، ديروا الكفته اولا يعني اي حشوه نتوما كتفضلوا اولا متواجده عندكم. انا داكشي اللي عندي قضيت به. صافي كنبقى نديوها ونجيبها حتى كطيب، وداك الدجاج يطيب على نار تكون عاليه شويه باش داك الدجاج ما يطلقش ليا الماء. صافي حتى كطيب تماما وكنطفي عليها النار، وغادي ندوز العجين بعد ما ارتاح ليا في هذا الميكا. صراحه هاد البلاستيكه او الميكا كتعاوننا، العجين ديالنا كيترخف وكيزيد يدلك. شوفوا معايا العجينه ولات مطاطيه وزوينه بالخدمه ديالتها. صافي هنايا غادي نقسمها الى كويرات يكونوا هكا متساويين في الحجم ديالهم. انا تحصلت على 11 كويره، يعني هاد العجينه هذه خرجت ليا 11 كويره. كنحاول هكا نقادهم باش كيجوني هكا متساويين. العجين اللي ملمس ديالو ناعم مع دلكته مزيان فكيجينا عاطي الطوع والخدمه ديالته كتكون زوينه. هنايا غادي نجيب باش نخبزو، غادي نجيب واحد ورق الزبده، غادي ندهنو هكا بالزيت بعد ما قطعته هكا على شكل دائري. وغادي نحاول نسرح اول قريصه او اول وحده بهذا الشكل هذا. صراحه هذا الكاغيط اولا هذا الورق كيعاوننا
باش منين نبغيو نخبزو كنهزوه يعني بكل سهولة، وحتى المبتدئات كتجيهم العملية ساهلة وما فيهاش شي تمارة أولا شي مشكل في هاد العجين. وضروري ترقّوا العجينة مزيان، واللي بغات تستعن بالمدلك فممكن. الصراحة أنا فضّلت غير بيديا، في الآخر يعني كمّلت غير بيدي، يعني جاتني العملية ساهلة. مرّة كنديرو نستعينوا بالقليل هكا من الزيت، غير كنمسحوا يدينا وصافي. صافي درت المقلة ديالتي الثقيلة كتسخن، وكنخبزو بكل سهولة، كنهزو بداك الكاغيط راه كيعاوننا. صافي وكنزولوه بهذا الشكل راه دغيا كيتحيد، غير كينشفوا وكنقلبوهم، يعني ما كنخليهمش حتى يتحمروا، غير تنشف وكنقلبوها بهذا الشكل هذا. وكنستمر بنفس الطريقة حتى كنسالي الكمية ديالتي كاملة. إلا وصلتوا معايا لهنا إخواني أخواتي الله يجازيكم بالخير، ما تنساوش ليا غير داك اللايك للتشجيع فقط. صافي كنستمر بنفس الطريقة على عافية تكون متوسطة نوعا ما. وهاد الورق صراحةً كيعاوننا بزاف في الدكراس وكذلك في الهزان. كتبقى لينا هكا محافظة على الشكل ديالها. صافي غير كتنشف شوية كنقلبوها، وغادي نستمر حتى كنسالي الوحدات كاملين. وراه دغيا كنساليوهم. الطريقة ديال الخبز ديالهم ساهلة حيت غير كينشفوا وكنقلبوا دغيا كنساليوهم. كيجيو ناجحين. صافي غادي نسالي الخبز وغادي ندوز، غادي نوريكم يعني الشكل ديالهم النهائي. شوفوا معايا، راه تبارك الله راه خرجوا لي يعني 11 وحده، يعني راه 11 ساندويتش، راه الخير والبركه. وغادي ندوزو دابا باش نعمروهم. وباش تعمروهم اولا باش تدهنوهم كيبقى لكم نتوما الاختيار. بالنسبه لي انايا عندي صوص الجيريان يعني متواجد عندي، فدهنتو دهنتو بهم بهذا الشكل هذا. صراحه كيجي لذيذ في هاد الساندويتشات. وعندي هنايا البطاطا مقليه اولا بطاطا فريت، يا اما هكا طويله يا اما مربعات، كيبقى لكم الاختيار. وعندي هنايا الجبن ديال الساندويتشات اولا اي جبن عندكم متوفر. صراحه انا راه قضيت بداك الشيء اللي عندي في الدار، يعني داك الشيء اللي عندي قضيت به. حتى نتوما داك الشيء اللي عندكم قضيو به. وغادي تحصلوا على ساندويتشات اكيد غادي يجيكم بنانين ولذاذين. تقدروا دهنوا باي نوع ديال الفرماج مثلا، اولا تقدروا ديروا الهريسه. يعني نتوما الحشوه كتبقى اختياريه. وهاد الحشوه هذه راه كفاتني لهاد 11 وحده. مع كاينه البطاطا، فراه كتجي ما بيهاش، كتجي هكا معمره ليا الساندويتشات بهذا الشكل هذا. وطريقه ديال اللف راه مفهومه في الفيديو، اولا الفيديو راه شارح نفسه. بهذا الشكل هذا كنحاول هكا نزير عليهم. صافي من بعد ما ساليتهم غادي نجيب المقله، نفس المقله فاش خبزت، غادي ندهنها بشويه ديال الزبده، اولا ديروا شي مقلاه غير لاصقه دهنوها بالزبده. انا راه ما كثرش الزبده، اللي بغاهم يجيو هكا محمرين كاملين محمرين مزيان فيكثر الزبده. طريقه الخبز راها مهمه، ف ضروري تبقاو تقلبوا فيهم في كل مره، قلبوهم من جميع الجوانب ماشي غير من الجويه. تبقاو تقلبوهم على كل جهه من هاد الساندويتشات. كيف ما كتشوفوا راه دغيا كيتحمروا، ردوا معاهم البال. وفي الاخير ملي غادي طيبوهم وقفوهم باش يطيبوا لكم من الجناب بهذا الشكل اللي غادي تشوفوا معايا في الفيديو. واخا كيكونوا شويه سخانين، ولكن معليش باش كيجيو هكا محمرين من كل جهه. ولا بغيتو طيبوهم حتى في الفران راه بامكانكم طيبوهم في الفران. تقدروا ترشوهم هكا من الفوق بشويه ديال الفرماج ودخلوهم من الفران يطيبوا.
هذا هو الشكل ديالهم. الصراحة كيجيو واحد ساندويتشات اللي رائعين في المذاق، كيجيو لذاذين وبنانين. الصراحة وليداتي راه حماقوا عليهم، جاوهم بنانين وعجبوهم بزاف بزاف. كنتمنى حتى نتوما يعجبوكم ويعجبوا وليداتكم، وما تنساوش تشاركوا الوصفة مع الأهل والأقارب والأصدقاء ديالكم وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعمل فائدة على الجميع. وهذا هو الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا كيجيو هكا من الداخل. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم ووصفات جداد بحول الله. دمتم في رعاية الرحمن وإلى اللقاء.